أتاني يمشي أتيته هرولة. كما تشاهدون أيها الإخوة في هذه الصورة، المسؤولون بكافة مستوياتهم يقدمون كل ما في وسعهم لهذا المكان الطاهر من تنظيف ومن تطهير ومن تعطير، فهذا أشرف مكان يخدم، وهذا أجل عمل في هذا المكان الذي اختاره الله سبحانه وتعالى قبلة لعباده من كل مكان. إخوة الإيمان، لولا التفاؤل لبقي المريض في مرضه، ولبقي الفقير في فقره، ولبقي العقيم عقيما، ولبقي السجين أسيرا، ولبقي الناس على أحوالهم. فالتفاؤل وحسن الظن بالله سبحانه وتعالى من العبادات القلبية الحسنة التي يحبها الله ويحبها رسوله صلى الله عليه وسلم.